الله أكبر، الله أكبر، لا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم، معكم منذر من قناة Infinite Gaming، واليوم جبنا لكم لعبة. Okay، جبنا لكم لعبة جديدة وهي لعبة The Conjuring، واللي هو بالعربي المستحوذ او المشعوذ، شيء من ذا القبيل. فخلينا ندخل في اللعبة على طول. بصراحة أنا متحمس للعبة كثير، ولكن في خوف رهيب بصراحة، خوف خاصة يعني الوقت ما يساعد، لكن يلا. She's coming. Run, run! You have to burn it, burn it! لا يا شيخ، ايش ده يا جماعة؟ اهرب يا حبيبي، اهرب. اوكي، وش الخطة الحين شباب؟ لا يا حبيبي، لا يا حبيبي، ايش ذا الاستقبال؟ استغفر الله العلي العظيم، أعوذ بالله. أوف. يا جماعة الوضع مو طيب. احرقها، احرقها، تستاهل. اوكي حلو، لا تخليني وحدي يا ربط. مصاب، انه مصاب. ايوه ايوه، okay okay. حلو. لا يا اخوان، لا يا اخوان، لا تخلوني وحدي، لا تخلوني وحدي. الهدف البحث عن وسيلة للخروج من المنزل. Okay، كيف بطلع من البيت؟ كيف يعني؟ من وين؟ الشبابيك مسكرة. هذا البيانو كيف؟ ايش ذا؟ ايش ذا الخيوسة؟ طيب ممكن يكون من هنا؟ طيب ممكن يكون من هنا؟ ايوه من هنا. ايش ذا المكان الخايس المقزز؟ جماعة تشموا ريحة خايسة ولا ما تشموا؟ في ريحة نتن، ريحة نتنة. طيب طبعا المكان، ها؟ شيل عمرك. ايش المكان ذا الخايس؟ يا جماعة اتوقع هذا المكان اللي راح نطلع فيه. هذا المكان مفتوح. ولا وين؟ Okay. ايش ذا؟ والله نزقتني الحصة ذي. بالله عليكم الحين بدأت اللعبة. قلبي. بعد بضع ساعات. لا يا جماعة. يا جماعة لا تدخل ذا البيت أرجوك. Welcome to the candy shop. Hello? Is anybody there? لا يا حبيبي ما يوجد أحد. طيب الحين بدأت اللعبة يا جماعة، وبداية مو طيبة. لا طيب، أعضاء الحملة، من هم أعضاء الحملة؟ ادخل ادخل حبيبي، ما تخافش ما تخافش حبيبي، ادخل. قل أعوذ برب الفلق. ايش ذا هنا؟ يبدو كل شيء طبيعيا من النظرة الأولى، منزل كبير قديم وبسيط وخالي، ولكن لماذا ينتابني هذا الشعور الغريب بأنني مراقب بكل... okay، نصيحة حلوة، نصيحة زبالة. ايش ذا؟ استفيد مننا الحين. Okay. Is this blood? شباب في دم، في دم، في حد هنا مقتول، في مفتاح. What is going on here? I don't know. Don't ask me these stupid questions. شيل المفتاح، مفتاح برج العقرب. طيب. لا يا رجال، لا يا رجال، لا يا رجال، ايش ذا؟ الباب يتسكر. شباب فتحوا الباب، شباب فتحوا الباب. المزاح الخايس ذا ما ابغاه. يكفي ان المعفن هذا جاي. نعم okay okay، حلوين حلوين. شباب وين الوجهة؟ Okay حلو، بداية حلوة، بداية حلوة. انا ما سمعت صوت، ما سمعت شيء صراحة. خلاص حبيبي خلاص، اللي فينا مكفيني. طيب انا وش ادور الحين؟ ما في اي ملاحظات؟ Okay في ملاحظة. هذا المكان لديه طاقة سيئة قوية ومزيج من okay والغضب، لديه شعور سيء جدا حول ما سيحدث. أشعر أننا لسنا وضع ترحيب في هذا المنزل. والله أن ما وضع ترحيب البر. نعم شباب باغين light. طيب باغين حاجة نشوف. It's weird. Where is everybody? هذا يسأل إذا في حد موجود هنا. بتستعبط ولا إيه؟ طيب هذا في شيء؟ شباب والله قلبي ما طبيعي. حلو حلو، وين أروح؟ والله اني اسمع اصوات، قسم بالله. Hello? Hello? Is anybody there? Hello? تتمسخر انت ليش؟ يا اخوان رجعني الى نقطة الصفر. كيف كذاك؟ طيب نجرب جهة ثانية. ماني مرتاح. الفقعات. Have they already left the house? نعم، غادر المنزل. ايش ذا؟ يا حبيبي. أتوقع هذا المكان في فزعات شباب. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. الباب مغلق. سمعت صوت شباب، سمعت صوت، والله ما أقدر أشوف ورا. طيب الحين وين أروح؟ طيب ايش ادور بالضبط؟ اتوقع ادور. الله اكبر، الله اكبر، لا حول ولا قوة الا بالله. هل رأيتي روبوت يا معلم؟ What's that? طيب يا جماعة نحاول نشوف الحين وين المكان اللي راح نروح. أتوقع يحتاج إن نشرد يا جماعة، والله المكان مرعب. طيب يا جماعة، وين اروح؟ طيب هذا نفس الغرفة، نفس الغرفة، الباب عالق. طيب الباب عالق، يعني أنا إيش أسوي بالضبط؟ حتى هذا الباب عالق؟ ظلمة يا شباب، أسمع صوت خطوات الصراحة. حلو. أيوة بدينا بالجد. أتوقع نحن خطفنا على هذا المكان. تونا جايين من هنا. يا جماعة ما أشوف شيء. طيب حد يفهمني وين أروح؟ والله يقدر يركض بعد. ايوه هذا الباب. Okay، قدرنا نفتح الباب. حلو. اسمع اصوات، اسمع صوت حد يترنقح. هذا الغرفة أنا خلاص دخلت فيها آخر مرة. يا حبيبي رجعنا مرة ثانية. Okay، أحس إنه في فجعات راح تصير، بس يبين كأني أنا خاطف على هذا المكان. حلو، هذا مكان جديد. الله أكبر يا جماعة، ما اتفقنا على كذا، ما اتفقنا على كذا. البرج الثور، الهدف ندور على برج الثور. Okay، والله حس انه في شيء بيطلع يا جماعة، قسم بالله قشعريرة. اختفى عامل بدون أن يترك أثرا، ويقول زملائه أنه ذهب للتجول في جميع أنحاء المنزل خلال الليل وأنه لم يعد بعد ذلك، وحاول أن يستدخره أيضا. Okay، عن الأساطير التي تدور حول المنزل بعض الأقسام رئيسة. طيب، أفهم من الكلام إن في عامل ضايع في هذا البيت وما لاقينه. Robert. Oh my God. Robert, is that you? Wait, wait. ذا العامل يا جماعة. Where did he go? اختفى. اختفى روبرت. وش ذا؟ رمز. Okay، مطلوب مني رمز. حلو. وش هذا الصوت؟ هذا حمام. Oh, I have a bad feeling. Strange things are happening in this house. Okay. الله أكبر. يا جماعة ترانا كنا حلوين يعني، كنا حلوين. استغفر الله بس. طيب أنا وش اللي أدوره هنا بالضبط؟ في أي ملاحظات جماعة؟ ايش ده يا جماعة؟ صوت من كل مكان. Okay، الحين وين اروح؟ يا إلهي وين أروح؟ طيب أنا ما فاهم وين أروح يعني. رابط الزفت وينه؟ يا جماعة الوضع ما يطمن يا أخي، إيش ذا؟ طيب ما في شيء مفتاح، ما في اي ملاحظات يا عالم. اها يا جماعة احس انه بيطلع لي شيء، احس انه بيطلع لي شيء. المكان مظلم. حلو، لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة الا بالله. هذا المكان في نقطة البداية، هذا المكان. Okay الحين الظاهر اني انا جالس افتح بيبان يعني متصلة في كل الغرف. اتوقع شباب هنا في حاجة لازم ناخذها، او يمكن نكون خضيناها. في حاجة اتوقع، خلينا نشوف. نزقني. لا يا شيخ، ايش طلع لي ذا؟ شكله يبغيون ندخل هنا. وش؟ اركض اركض اركض. ايوه حلو. طيب اتوقع هنا على اساس نسوي الحفظ، جار الحفظ. طيب شباب، لحد هنا كانت حلقتي للعبة ال Conjuring. بصراحة أنا استمتعت، في خوف رهيب، ما أعرف كيف أوصف لكم، ولكن أتمنى أنكم تنتظروني في حلقات قادمة، راح نكمل هذا اللعبة مع بعض بإذن الله. سلام.